يا رب احفظ مصر. ربنا وياك يا ابني وقلوبنا معاك يا ابني، ربنا وياك يا ابني وقلوبنا معاك يا ابني. الله يقويك يا ابني على مين يعاديك يا ابني، الله يقويك يا ابني على مين يعاديك يا ابني. من خطوة لخطوة ريسنا ومن نصر لنصر، وبإذن الله تعلي وتعلي وتعيش يا مصر. المصريين أرادوا بجد إن هم يغيروا الواقع بتاعهم. حلمنا كله طيب، بناء وسلام واستقرار وتنمية ورحمة. الشعب المصري شعب مختلف، شعب متفرد، هو سند مصر. حالفين لنقاوم أيامنا مع ناس دايما حاسين بينا، لا حياة ولا دنيا هتهزمنا. عن الإنجازات اللي تمت من 8 سنوات ل9 سنوات في مصر، المشروعات القومية اللي تمت. المشروعات هنتكلم في المشروعات الأول وبعدين هنتكلم في المبادرات. إيه المشروعات القومية اللي تمت في مصر؟ اتفضلي. المزارع السمكية والعاصمة الإدارية. أشكرك. اتفضلي. عمل مدارس 43 مدرسة. مدارس كتيرة اتعملت ما كانتش موجودة قبل كده. المدارس التطبيقية التكنولوجية بقت 43 مدرسة دي في مجال التعليم. يبقى الاهتمام بالمنشآت التعليمية ومجال التعليم. أشكرك. وكمان مدارس ستيم للمتفوقين. طب والعلمين الجديدة. أشكرك. أنا عايزة بس أضيف نقطة عليكي كمان، إن كان من فترة كده طويلة إن هم ذوي الهمم والاحتياجات الخاصة ما كانش لهم أماكن في التعليم، بقى ليهم مدارس مخصصة ليهم وموجودة يعني، واهتمام رائع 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 بيه. أشكرك. إيه تاني؟ اتفضلي. القضاء على العشوائيات وبناء مدن جديدة. طب اتبنى كم مدينة جديدة؟ حد يعرف يا بنات منكم كم مدينة جديدة؟ 7 مدن جديدة. عشت يا مصر. انتماء يعني ايه؟ انتماء يعني وفاء للمكان اللي انت فيه، يعني بلدك تبقى حبك سكنة قلبك، تبقى الهوى اللي انت بتحيا بيه. اقرا التاريخ، اقرا التاريخ واعرف تاريخك، والتاريخ يشهد، والتاريخ يشهد لنا إننا شعب ما يعرف مستحيل، شعب أصيل ولا فيش في كل الدنيا أبداً له مثيل. الله عليكي، الله عليكي يا مصر. عشتي يا مصر وعاشوا ولادك يعلوا في البنى، عشتي لينا يا أمنا، عشتي يا مصر. تحيا مصر. مصر اللي علمت الوجود الانتماء، مصر اللي حضنت كل رسالات السماء، مصر اللي عرفت سكة التوحيد
أول التاريخ والماضي البعيد. مصر العباد طيبين، مصر النصارى والمسلمين. مصر العباد طيبين، مصر النصارى والمسلمين. بوحدة كانت درس للناس أجمعين، لا هتقسموا وراها ولا تطفئوا ضياها، لا هتقسموا وراها ولا تطفئوا ضياها. ده اسم مصر اللي علمت الوجود الانتماء، مصر اللي حضنت كل رسالات السماء.